tout le monde, كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر que vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد الدرس اللي مهم بزاف واللي عندكم عليه توت اون نوت في ليكزامان ريجيونال اللي هو لي فيغور دو ستيل. المهم انا كنظن ما كيبانش لكم حيت ما كيبانش لكم لو تيتر. المهم الدرس هو لي فيغور دو ستيل. كيف ما قلت لكم ديجا في واحد لا فيديو فاش هضرنا على لي كريتير ديال كيفاش كيتحط الامتحان الجهوي سورتو في ليتود دو تكست، هضرت لكم على ان لي فيغور دو ستيل وحده من بين الاسئله الضروريه والالزاميه، وعاوتاني هضرت لكم فيها في واحد لا فيديو اخرى في الدروس اللي كيتحطوا في لا لونغ اللي مهمين واللي كيتحطوا 100%، ومن بين هاد الدروس هو لي فيغور دو ستيل، شي حاجه اللي ضروريه ما منهاش الهروب. كتعرفوا كاملين ان لي فيغور دو ستيل عندنا فيهم 5 ديال لي تيب، وكل تيب تيضم دي فيغور اخرين اللي غادي نتعرفوا عليهم كل واحد بوحديته. الوغ الفيغور دو ستيل الاولاني هو لي فيغور دانالوجي اللي كيكون فيهم لي فيغور ديال التشبيه اولا ديال المقارنه. اول فيغور اللي هو ديال لا كومباريزون. لا كومباريزون كلكم كتعرفوها وهي اسهل حاجه تقدروا تعرفوها، اللي كيكون فيها التشبيه اولا المقارنه باستعمال واحد الاداه. من بين هاد الادوات اللي كنستعملوا كوم، كاينه باراي، كاينه ايدونتيك، كاينه ريسومبلي، كاينه ريسومبلابل، كاين بزاف ديال الادوات. المهم انا عطيتكم غير شي وحدين، الا لقيتوا وحده من هادو في اون فراز كتعرفوا انها il s'agit d'une comparaison. exemple le soleil ressemble alors الشمس تشبه الذهب اولا بحال هكا. هنا الاداه التشبيه ديال لوتي دو كومباريزون هو ressemble. un deuxième exemple elle est comme une rose انها مثل الورده. الاداه ديال التشبيه هنا هي comme. passons maintenant au deuxième figure اللي هو لا ميتافور. لا ميتافور حتى هي غتكونوا عارفينها وفاهمينها مزيان، اللي هي التشبيه نيت بحال الكومباريزون، ولكن الفرق بينها وبين الكومباريزون هي انها ما كيكونش فيها اداه تشبيه. سي اون كومباريزون سون زوتي دو كومباريزون، تشبيه بدون اداه. اكزامبل اسمان ايت اون روز. اسمان اللي هي الاخت ديال انتيغون، لا ديجا شفنا هادشي في لي بيرسوناج وفي الريزومي ديال انتيغون، ان اسمان هي الاخت ديال انتيغون. هنايا كنقولوا ان كيقول لك اسمان ايت اون روز، كنشبهوها بالورده، ولكن سون ليوتيليزاسيون دو دوتي دو كومباريزون. ما درناش كوم، ما درناش باراي، ما درناش ايدونتيك، ما درنا حتى حاجه، درنا ديريكتومون ان اسمان ورده، ولكن بيان سور هي ماشي ورده ولكن كنشبهوها للورده. الوغ دوزيام اكزامبل احمد ايت ان ليون. احمد ايت ان ليون، هنايا احمد نسبناه لانه اسد ولا يشبه الاسد، ونورمالمون كيشبه الاسد، يعني يقدر في الشجاعه ديالو او في شي حاجه، ولكن بيان سور ماشي هو اسد، راهو انسان، ولكن كنشبهوه بالانسان سون l'utilisation aussi de outils de comparaison. Alors troisième figure اللي هو la personnification. لا بيرسونيفيكاسيون هنا كنسبوا الصفه ديال الانسان للجماد او للحيوان، يعني الصفه اللي كتكون نورمالمون ديال ان اتر هيومان كنعطيوها للحيوان او للجماد. اكزامبل لو سوليي سوري. سوليي هو الشيء، ولكن عطيناه الصفه ديال الانسان اللي هي الابتسامه. نورمالمون الابتسامه كتعطى لينا حنايا كوم دي زاتر هيومان، ولكن حنايا عطينا الصفه ديال الانسان الجماد او لا الشيء. نقدروا نديروا دوطر اكزامبل. المهم هذا بالنسبه لي 3 تيب ديال لي فيغور دانالوجي. passons maintenant aux autres figures. alors pour le deuxième type de figure عندنا les figures d'atténuation. les figures d'atténuation هما اللي كنكونوا كنقولوا شي حاجه كثيره باش نقصدوا شي حاجه قليله. يعني انا نشرح لكم. par exemple le premier figure اللي هو la litote. la litote هنا il consiste à dire le maximum pour montrer le minimum. consiste à dire le maximum يعني بزاف باش نبين le minimum يعني شويه جزء. exemple ce n'est pas mal. تنسولك شي واحد على شي حاجه وتقول ليه ما بيهاش ce n'est pas mal. لا الاصل ديالها ولا الاصل ديال داك القصد ديالك ولا داك لا ريبونس ديالك هي تقول ليه سي بيان au lieu de dire c'est bien قلتي لي ce n'est pas mal. alors c'est bien صغر من ce n'est pas mal. حنا قلنا بزاف باش نقصدوا شويه، قلنا
الكثير باش نقصدوا القليل. اكزومبل اخر جو نو تو اي بوين، فعوض ما تقول لواحد الشخص كنبغيك كتقول ليه ما كنكرهكش. قول ليه كنبغيك، نورمالمون غتقول ليه كنبغيك، ولكن قلتي ليه ما كنكرهكش يعني قلتي ليه بزاف، قلتي ليه الكثير باش تقصد القليل. هذه هي لا ليتوت. بالنسبه للدوزيام فيغور اللي هو لو فيميزم. لو فيميزم هنا كنقصوا من الحده ديال الحاجه اللي بغينا نقول، كاشي لاسبي ديبليسون، يعني كتخبي ديك لا كوتي اللي كتكون كتجرح ولا كتصدم الانسان، كتنقص من الحده ديالها. اكزامبل مثلا بلا بغينا نقولوا لي زافوغل كتجيك شويه ناقصه داك هذا شي واحد بصير، لي زافوغل دوك البصره، الناس البصره اللي ما كيشوفوش، باش ما نجرحوهمش بالكلمه ديال البصره كنقولوا لهم لي مالفويون. لي مالفويون يعني اللي ما كيشوفوش مزيان اولا. المهم هاد لي مالفويون كتنقص شويه من الحده ديال، ماشي هي العميان ولا البصره ولا. نفس الشيء بالنسبه للفقراء، فعوض ما نقولوا الفقراء كنقولوا لي بيرسون سون ريسورس، الناس اللي ما عندهمش ريسورس ولا مداخيل كنقولوا لهم لي بيرسون سون ريسورس. حنا كنقصدوا بهم لي بوفر، الناس اشخاص الفقراء ولا الناس الفقراء. هذا فيما يخص لي فيغور داتينياسيون. عندنا فيها جوج، لا ليتوت dire le maximum pour montrer le minimum et l'euphémisme cacher l'aspect des déplaçants. Passons maintenant au troisième figure. Alors, بالنسبة للتروازيام تيب ديال لي فيغور هو لي فيغور دانسيستانس. لي فيغور دانسيستانس عندنا فيهم 4 ديال الانواع. عندنا النوع الاول اللي هو ليبربول. ليبربول كيعني ليكزاجيراسيون او بيان المبالغه او التضخيم. كنبغيو نقولوا واحد الحاجه كنضخموها بزاف، كنعطيوها حجم اكثر من الحجم ديالها. باغ اكزومبل كنقول مثلا كنكون الاستاذ كيشرح الدرس لشي واحد وكيقول ليه راني قلت هادشي 1000 مره، راني شرحت هادشي ولا قلتو عاودتو 1000 مره، الوغ كو هو قالوها 2 ولا 3 المرات، ولكن كيضخم لا سيتوياسيون، كيضخم هذيك ليكسبرسيون ديالو تيقول ليه جو لي ديجا دي 1000 فوا. بيان سور هو راه ما قالوش 1000 فوا. هذه هي المبالغه او بيان ليبربول. التيب الثاني اللي هو l'anaphore. L'anaphore consiste à dire la chose plusieurs fois. اللي هي la répétition d'un mot au début de la phrase. كنريبيتي واحد لو مو في الديبي ديال كل فراز. كاين عندنا جوج ديال الانواع كيتشابهوا، ردوا معايا البال. l'anaphore ملي كنعاودوا نفس الكلمه في البدايه ديال كل جمله. par exemple dans ma rue il y a des chiens, dans ma rue il y a des chats. في طريقي هناك كلاب، في طريقي هناك قطط. كنقول دون ماري في البدايه ديال الجمله. كاين في البدايه ديال الجمله كاينه دون ماري وكملت الجمله وعاوتاني بديت الجمله الاخرى وقلت نفس البدايه الاولى دون ماري. هذه لا نافور سميتها لا نافور. عندنا تروازيام تيب اللي كيشبه ليه اللي هو لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون هي التكرار، ولكن شنو الفرق بين هذه وهذه؟ هذه فيها لا ريبيتيسيون، هذه فيها لا ريبيتيسيون. اوكي، لا ريبيتيسيون هي ملي كتكرر الكلمه ولكن ما كتكونش في الديبي ديال كل جمله، لا كيكونش في بيناتهم فرق. هنايا مثلا دون ماري وقلت واحد ليكسبرسيون عاوتاني دون ماري، يعني بين هذه وهذه كاين واحد الفرق اللي هو هذا، هاي الاولى وهي الثانيه كاين فرق. في لا ريبيتيسيون ما كيكونش فرق، كيتعاودوا ملاصقين. جي فان ما كاينش فرق بين جي فان الاولى وجي فان الثانيه وجي فان الثالثه. سي كومبري باين الاولى لانافور لا ريبيتيسيون ولكن بين الكلمه الاولى والثانيه اللي كتعاود كاين واحد الفرق، يعني كتكون في لو ديبي دو لا فراز. الوغ كو لا ريبيتيسيون هي التكرار حتى هي، ولكن ما كتكونش بيناتهم فرق، يكونوا ملاصقين. الوغ لو كاتريام تيب اللي هو لا غراداسيون. لا غراداسيون او بيان لينيميراسيون كتكون يا اما ديسوندونت يا اما اسوندونت، يا اما من التحت للفوق يا اما من الفوق للتحت. اكزامبل chaque minute, chaque heure, chaque jour je pense à ma solitude. هذه قولة ديال سيدي محمد في لاباط المغرب. يعني هنا كنقولوا
في كل دقيقة، في كل ساعة، في كل يوم أفكر في وحدانيتي. هنايا شنو باش بدينا بالصغير، يعني اسوندونت غادي كيطلع مينوت هي الاولى، داز الساعه، اي بوي داز الجور، داز اليوم، يعني سابق المينوت هو الصغير، عاد الساعه عاد اليوم. هنا كتسمى سي اون غراداسيون اسوندونت طالع. ليكزامبل الثاني جو مي مور، جو سوي مور، جو سوي انتيري. هنا كنقولوا انا احتضر، لقد مت ولا مت. جو سوي انتيري، لقد دفنت، يعني غادي وكينزل في الاول غادي وكيطلع، وفي ليكزامبل الثاني غادي وكينزل ديسوندون، غراداسيون ديسوندونت. جو مي مور احتضر، جو سوي مور مت ولا توفيت، جو سوي انتيري دفنت، يعني غادي وكينزل، غادي في الاول كيحتضر، واحد شويه مات، واحد شويه تدفن. هنا سي اون غراداسيون ديسوندونت. حلوا دماغكم و كتبوهم، راه ساهلين، غير حاولوا ما امكن كل اكزامبل تشدوه كل تيب تشدوه بالاكزامبل ديالو باش هكذا تبقاو عاقلين عليه. الوغ دابا غادي ندوزو للكاتريام تيب ديال لي فيغور. الوغ بالنسبه للنوع الرابع ديال لي فيغور دو ستيل، عندنا لي فيغور دوبوزيسيون، يعني لي فيغور اللي كيكونوا مضادين، تضاد. اول واحد فيهم اللي هو لانتيتيز. لانتيتيز هي فاش كنقولوا كلمه والضد ديالها كيكونوا متباعدين، كنقولوا كلمه والضد ديالها في نفس الجمله ولكن تيكونوا مفارقين، بحال الشكل الاول اللي كنا شفنا ديال لا ريبيتيسيون، كيكونوا مفارقين. هنا كلمه والضد ديالها اوبوزيسيون ولكن مباعدين، فارقاهم شي كلمه او لا شي جوج كلمات. باغ اكزومبل ici c'était le paradis, d'ailleurs l'enfer. هنا كانت الجنه ودابا كاينه جهنم. كاين البارادي وكاين لونفير. بارادي هي الجنه واللونفير هي جهنم، يعني هادو بجوجهم كلمات متضادتان ولكن كنديروهم في نفس الجمله وكيكونوا فارقين بشي حاجه، ما كيكونوش ملاصقين. هذه كتسمى لونتيتيز. لونتيتيز. لوكسيمور هو الضد ديال لونتيتيز، اللي هو كلمه والضد ديالها في نفس الجمله ولكن تيكونوا ملاصقين، ما فارقاهم حتى حاجه، عندها علاقه حتى هي كتشبه الريبيتيسيون. ريبيتيسيون كتكون كلمه وكنعاودوها ملاصقه. والاخرى العناصر كتكون كلمه و كتعاود من بعد، نفس الشيء. هنا لونتيتيز ولوكسيمور نفس الشيء. كلمه قلنا والضد ديالها كيكونوا ملاصقين، ما فرقهم حتى شي حاجه. اكزامبل اون فلام نوار. اون فلام نوار، هادو كلمتين متضادين ولكن ملاصقين، ما بيناتهم حتى شي حاجه. فلام هي شعله ونوار سوداء، ما يمكنش تكون شي شعله سوداء، نورمالمون شعله كتكون منيره، كتكون مضويه. الوغ هنا درنا لو تيرم ديال الضوء، فلام كيوحي للضوء ونوار كيوحي للظلام، جمعنا جوج كلمات مضادين في جمله واحده وما بيناتهم حتى شي حاجه. ليكزامبل الاخر لي دو فرير انمي. لي دو فرير انمي، الاخوه الاعداء. نورمالمون خوت ما كيكونوش اعداء، يكون يعني لو تيرم ديال فرير خصنا يكون نورمالمون حداه امي، ولكن هنا درنا انمي، يعني الضد ديال لو تيرم ديال ولا لا ديفينيسيون ولا لا سيغنيفيكاسيون ديال فرير، درنا الضد ديالو اللي هو انمي ولصقناهم. هنا كتسمى لوكسيمور، الضد الكلمه والضد ديالها ملاصقين. لونتيتيز الكلمه والضد ديالها بعيدين. ثالث تيب اللي هو لونتيفراز. كاينه لونتيتيز وكاينه لونتيفراز، غير ردوا البال وفرقوا بيناتهم. الوغ لونتيفراز كنقولوا الكلمه وكنقصدوا الضد ديالها. هنا لونتيفراز تقريبا عندها علاقه بحال كي كنقولوا هنا كتقول الحاجه وكتنص عليها، كتنص بها، يعني سو موكي ولا بحال كتقولها ولكن انت ما كتكونش قاصدها، كتكون قاصد العكس ديالها، يعني سو موكي. كنقولوا سو موكي يعني السخريه، كنقلب على الكلمه ديال السخريه. الوغ باغ اكزومبل tu as perdu de l'argent, bravo ma fille. مثلا صيفط بنتك تقدا ودرات الفلوس، ودرتي الفلوس مزيانه بنتي، وكتصفق ليها. انت راه بيان سور ما غاديش تابلونديسي ليها وتفرحي انت ودرات لك الفلوس، ولكن كتنوز عليها ولا تسخر منها بهاد لو تيرم ديال برافو ما في. ملي تشوف الحاجه وتشوف
تقريبا العكس ديالها، او لا الحاجه اللي بغينا نقولوها كنقولوا العكس ديالها بطريقه ساخره، كنعرفوا انها لونتيفراز. ملي كنشوفوا الحاجه الضد ديالها وبيناتهم كلمه بعدين كنعرفوا لونتيتيز. وملي كنشوفوا الحاجه الضد ديالها ملاصقين كنعرفوا لوكسيمور. جيسبر كو هذا الشرح يكون واضح بالنسبه لكم. كنحاول نبسط ما امكن. دابا غادي ندوزو لاخر تيب اللي هو لو سانكيام تيب ديال لي فيغور. ندوزو نشرحوه ان شاء الله غادي يكون لو كور ساعه. الوغ بالنسبه لاخر تيب اللي هو لي فيغور دو رومبلاسمون او لا ديال التعويض. كنعوضوا كلمه بشي حاجه اخرى. نشوفوا ليكزامبل الاول اللي هو لا ميتونيمي. هذه فيها دو تيب، فيها لا ميتونيمي وفيها البيريفراز. لا ميتونيمي باغ اكزومبل فاش نقولوا جو فو بوار ان فير، مثلا شربت كاس. نورمالمون ما شربتش الكاس ولكن شربت داكشي اللي في الكاس. عوض ما نقول شربت داكشي اللي في الكاس كنقول شربت كاس ديال الماء باغ اكزومبل. بيان سور راه ما شربتش الكاس الدجاج، راه شربت هذاك الشيء اللي في الكاس. هذا اكزومبل الاول. الاكزومبل الثاني مثلا جو فيان دو لير ان بالزاك. بغيت نقرا واحد البالزاك. بيان سور انا ما غاديش نقرا بالزاك راه واحد الشخص اللي كتب واحد الكتاب، غادي نقرا داك الكتاب ديالو. ولكن انا في عوض ما نسمي الكتاب سميتو بالاسم ديال مولاه. بالزاك هو واحد ليكريفان. قلت انا جو فيان دو لير ان بالزاك، بيان سور ما نقراش الشخص، غنقرا الكتاب ديالو. سي بور صح حنا كنسميوه مثلا كنسميو ديك الحاجه بمولاها او لا بالشخص بالحاجه اللي كتعوض. كنعوضوا الحاجه بواحد الحاجه اخرى اللي كتكون فيها. باغ اكزومبل هنا عوضنا الماء بالكاس وهنا عوضنا الكتاب بالاسم ديال الكاتب. هذا بالنسبه للاكزامبل هذا النوع الاول. النوع الثاني البيريفراز. البيريفراز هنا كنعوضوا واحد الكلمه بون اكسبرسيون. كنقولوا واحد الكلمه في عوض ما نقولوا كلمه صغيره كنعوضوها باكسبرسيون كبيره. اكزامبل لو روا دي زانيمو. قلت انا لو روا دي زانيمو، اوتوماتيكمون غيجي لك في بالك لو ليون اللي هو الاسد. في عوض ما نقول الكلمه الصغيره كنعوضها باكسبرسيون، كنعوضها بقوله كبيره. باغ اكزومبل عاوتاني لا فيل روج. في عوض ما انا كنقصدها مراكش، في عوض ما نقول مراكش كنقول المدينه الحمراء. ولا هنا ملك الحيوانات، هنا المدينه الحمراء. في عوض ما نقول مراكش كنقول المدينه الحمراء. يعني عوضت كلمه صغيره باكسبرسيون كبيره. الوغ هذا كان بالنسبه للكور ديال فيغور دو ستيل. انا عارفه كبير شويه، فيه بزاف ديال الحوايج اللي متشابهين، خاصكم غير تعرفوا كيفاش تشدوهم. سي با لا بين دو ديكرير كاع هادشي كامل. كتبوا فقط رؤوس الاقلام وداكشي اللي غادي يفيدكم. التيب ديال هذا بيان سور ماشي مطالبين انكم ديروا تعطيو ليكزامبل وتعطيو التعريف وتعطيو كاع هادشي، لا هما غيعطيوكم جمله فيها دي فيغور وغيقولوا لكم خرجوا لي فيغور دو ستيل من هاد الجمله، اولا غيعطيوكم كلمات في شي جمله وغيقولوا لكم اش من فيغور دو ستيل، واش هذا ولا هذا ولا هذا. اما يعطيوكم هما اختيارات نتوما غادي تختاروا اين هو فيهم الصحيح، ويا اما نتوما كتجبدوهم من راسكم. وغالبا الباك 2020 ولا الجهوي 2020 غيكون ساهل بيان سور، غادي يعطيوكم اختيارات نتوما تختاروا. الو نتوما هنا مطالبين بالفهم فقط ماشي الحفظ، الفهم. خاصكم غير تفهموا الحاجه وشنو المعنى ديالها وشنو ليكزامبل ديالها. احسن طريقه للفهم هي انكم تاخذوا دي زيكزامبل في دماغاتكم. يعني هذه شنو كتعني، ها ليكزامبل ديالها، او لا ما نعرف كاع شنو كتعني. الفوا نعرف ليكزامبل راه اوتوماتيكمون غادي نعرف المعنى ديالها. الوغ هادشي اللي كان بالنسبه للكور ديال اليوم والفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم وكنتمنى بيان سور تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان وشديتوا هادشي كامل مزيان. عندكم تساؤلات ولا اقتراحات خليوها لي توجور في لي كومونتير. الا كنتم مازالين جداد مرحبا بكم، ابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.